السلام عليكم ورحمة الله. الاخوان، مرحبا بكم. اليوم جبنا لكم واحد TV Box اللي هو هذا X96 Q Plus. كيجينا الاخوان بال 4K، Android 13، كيخدم لنا الويفي ديال 2G وحتى 5G. بالنسبة لل TV Box الاخوان اللي هو هذا، ال télécommande ديالو هي هذه كما كتشوفوا معنا، هو اللي كاين في الصوره. فيه يوتيوب، فيه اي حاجه، Play Store، كلشي فيه الاخوان، حتى من شاهد راه فيه، وفيه عامين ديال IPTV. اللي زوين في هذا ال box الاخوان، لاول مرة في المغرب فيه عامين ديال IPTV. IPTV ديالنا الاخوان غنوريوها لكم دابا في الفيديو باش تشوفوا معنا، اللي هي هذه، هي ايون OTT. دخلوا l'application الاخوان، كتجينا بهذا الشكل هذا. فيها ال live TV، فيها ال movies، وفيها حتى ال séries. بالنسبة لل live TV هو اللي كيهمنا حنا كاع بزاف. ندخلوا بحال هكا، هذه l'application ديال الاخوان فيها جميع القنوات المغاربه، كلشي اللي داير sport، كلشي كاين الاخوان. وكتشوفوا معنا الصورة ما شاء الله كي دايره. خطة الكاردينال. ال serveur الاخوان راه عامر، قلت لكم عامل ديال IPTV، ال serveur راه عامر ما شاء الله. يكفي تكون عندك connexion زوينة وتتفرج بحال هكا الاخوان. كما كتشوفوا معنا كاين فرنسا، UK، ايطاليا، اسبانيا، اي حاجة كاينه الاخوان، حتى من les beIN Sports هما كاينين كاملين. غادي نقصوا الصوت الاخوان باش تسمعونا مزيان. دابا الاخوان ندير لكم les beIN Sports باش تشوفوا كلشي بعينيكم. بالنسبة les beIN Sports الاخوان، كاين ال auto bitrate، كيخدموا automatiquement حسب ال connexion ديالكم، وكاين عندنا full HD، 4K، وانتم عارفين هادشي الاخوان. بالنسبة ل beIN Sports حنا غنديرو دابا. بالنسبة ل beIN Sports الاخوان، كاين عندنا كلشي هنا كما قلت لكم، auto bitrate. نديرو دابا، راه كاين ماتش حاليا دابا، غنصورو غير النص الاخوان على قبل ال copyright كما راكم عارفين. الصوت الماتش السيتش راه كاين دابا اخوان على المباشرة live. اذا اخوان، بالنسبة لل box ديالنا راه هو هذا، وبالنسبة للثمن الاخوان كيبقى 300 ديال الدرهم، 300 درهم اخوان، والتوصيل راه 30 درهم فين ما كنتي في المغرب، ومرحبا بالجميع. بالنسبة للانسان الاخوان اللي بغى هذا ال box هذا، راه يهبط لتحت، يدير داك اشتري الان بالعربية ولا acheter، غادي يدخل يعمر المعلومات ديالو الاخوان، حنا وصلنا la commande وصلنا فين ما كنتي في المغرب، ومرحبا بالجميع.